السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ الله يسعد لي صباحكم مساكم بكل خير. الله يحميكم ويحمينا ويرزقكم يرزقنا، يسعدكم يسعدنا. قولوا امين. رجعت لكم حلقة جديدة واكلة جديدة وطبخة جديدة عالمية بدها تعجبكم وتدعوا لي عليها كتير كتير كتير. شو هي؟ فريكة بالدجاج. فهي كتير سهلة ما بدها شي. شلون هي بقى؟ فريكة مثل ما بتشوفوا بتجيبوها بعلب تجي هيك بالسوق. نحن عنا اسمها فريكة خضراء او جرين فريكة بالانجليزي كمان. شايفين شلون؟ هي كاستين نص كيلو. شايفين هون كاستين عيارهم 6 كاسات مرقة دجاج او مرقة لحمة. شايفين شلون؟ فهي هلا شو بنسوي فيها؟ نظفناها، بعدين صولناها وغسلناها بالمي كذا مرة لحتى راقت المي، بعدين حطيتها بمي نعقتها لشي نص ساعة. شايفين هلا هي منقوعة بالمي. شايفين شلون؟ هي بدي بصلة مفرومة ناعمة، بدي بوكيه جارني. هي بيساووها كتير بالطبخ. هي عبارة عن ريحان، اكليل الجبل، زعتر، بقدونس، نعناع، رابطهم بحبلة صغيرة تبع الطبخ. يعني الحبلة هي خاصة للطبخ. هي شايفين شلون بحطها بالطبخة عشان تعطي الطعمة وبلا ما انه يفرطوا بالاكل. شايفين؟ بعدين بتقيمون على جنب بعد ما تخلص الطبخة. بدكم كاسة للعيار، بدكم زيت للقلي، وبدكم دجاجات. شو جابت دجاجات؟ سلقتهم مي، قمت سفرتهم، بعدين غيرت الميات تبعتهم على مي سخنة تانية، غليتها وطبختها بطنجرة البخار لنص ساعة. حطيت لها جواتها توابلها، فلفل، ملح، 7 بهارات، توم، بصل، هيل، كليل الجبل، زعتر، زنجبيل، وملح طبعا. وملحها مشان هي المرقة هي بدنا ناخذها مشان نغلي فيها ونساوي فيها الفريكة. والدجاجات نحطها على وش الفريكة بس لتستوي. وبعدين شو كمان بدنا؟ صنوبر ولوز حمص فوق الأكلة وتخلص. هلا شو بدنا نساوي؟ حمينا زيت. هلا بنحط البصلات بنقليهم، بعدين بنحط الفريكة عليهم. هلا دبلت البصلة بنحط الفريكات بنحمصها. هاي الفريكة نظفتها قبل ما صولها بالمي واغسلها ونعقها. قمت منها شغلات يعني بيجوز يعني تلاقوها بالصندوق، وين كانت من السوق منظفة خالصة. يعني شوفوها انتم كمان، خذوها بصينية ونطفوها. انتم انتبهوا تحطوا لها المي لانه بتكون هي اذا سخنة كثير بصير بتطرش. فبدكم انتم انتبهوا بدكم تبرد شوي قبل ما تحطوا مرق الدجاج عليها. بعدين بتغطوها وتخلوها تستوي لشي ساعة ساعة ونص. بعدين بتطفوا تحتها وتخلوها مغطاية لشي نص ساعة ثانية لحتى ابدا مضبوط. هلا حطوا مية الدجاج شوي شوي هيك. اول كاسة عيارهم كاستين فريكة ل6 كاسات مية دجاج او مية لحمة. احفظوها. هلا هو تحتها شوي. هاي 6 كاسات مية دجاج لكاستين فريكة. اغلوها، دوقوا ملحها وفلفلها، كله تمام. غطوها وطوا تحتها على النار واطية، وبتحطوا لها الجارني، بوكيت الجارني اللي قلت لكم عليها مشان الطعمة. شايفين؟ هلا بعد ساعة ونص على النار خفيفة. هلا عم برجيكم اياها. هلا بغطيها وبخليها لحالها بلا نار شي ربع ساعة نص ساعة حتى هي تكمل استواتها. هاي الدجاجات قمت العظم منهم، وهاي البوكيت هلا. هاي البندورات طلعناهم جبناهم من الجنينة. اللهم صل على النبي. اصفر واحمر واخضر ونعناع. رجعنا لكم بعد ما سويت الفريكة، سكبتها بصحن للتقديم. زيناها دجاجات، لحم دجاج والاطيب منه، بحباشات صنوبر، فستق حلبي، ولوز. زيناها قطع البندورة جبناها من الجنينة مع كمان ورقات نعناع كمان تازة. ان شاء الله تعجبكم وتساووها ببيتكم. تدعونا، لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بأحلى فريكة عالمية شامية أصلية.